السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لاسويت ديال لا فيديو اللي درنا قبل. اللي كان فيها لي زيكار. دونك نكملوا في لاناليز دي زيكار. دابا غنمشيو لك سو كومبوزيسيون ديال ليكار سور فوليوم راسو تا هو. نمشيو غير ليكار سور فوليوم كنقسموه سور دو سو زيكار. كاين ليكار سور لا كونتيتي غلوبال اي ليكار سور لا كومبوزيسيون دي برودوي. فوالا، اول حاجه كنبغي نحسب هاد لي سوزيكار ديال لي برودوي اولا ديال اولا لي سوزيكار دي فوليوم. كنحتاج لا مارج بريفيزيونيل موين. لا مارج بريفيزيونيل موين دونك باش نسهل عليا الخدمه نحسب لا مارج بريفيزيونيل موين. كيفاش كتحسب هاد لا مارج بريفيزيونيل موين؟ يعني كاين اون موين، بعدا درت الخط كره كنعني راه كاين ان موين. كنشد لا كونتيتي غيال بري طابلي او لي بريفيزيونيل فوا لا مارج ديالها. مثلا غندير 8000 فوا 52 بلوس كاع لي برودوي اللي عندي. دونك كنمشي بالبروسيسوس ديال شاك برودوي عندي فوا 45 بلوس عاوتاني 9000 فوا 76. كنقسم على لونسومبل دي برود ديال لا كونتيتي بريفيزيونيل، يعني 8000 بلوس 11000 زيد واحد الزيرو هنا بلوس 9000 كتعطيني لا مارج بريفيزيونيل موين. يعني لا مارج موين ديالهم بثلاثة اللي هي غتكون هنا في هاد ليكزارسيس هي 56.96. فوالا، كنمشي ندير بها، كنمشي نكمل بها لاناليز ديالي. لانه يلا حسبنا ليكار دابا غنمشيو نكملوا بها. يلا حسبنا لا مارج بريفيزيونيل دابا عاد نمشيو نبروسيديو لليكار. دونك فوالا ليكار غلوبال كما قلنا سير لا كونتيتي غلوبال ايكال لا كونتيتي غيال ديال كاع لي برودوي، يعني ديال A بلس B بلس C موان لا كونتيتي بريفيزيونيل تاني ديال A بلس B بلس C كلشي يعني لو ريست فوا لا مارج. فا لارج موين بريفيزيونيل اللي هي ديال دا 56.96 قلنا عليها. غنمشي نشوف هاد لي دو كونتيتي ريالو هما هادو. حنا راه ديجا درنا لهم الطوطال، عندنا الطوطال في الطابلو يعني 26000 28000. دونك عندي باينه اني كار ديفافورابل باين، حيت جي با ريسبكتي لا كونتيتي غلوبال حتى لا مارج. دونك 26000 موان لا كونتيتي بريفيزيونيل راه هي 28000. دونك كتعطيني موان 2000 فوا 56.96 اللي غتعطيني ان ايكار ديفافورابل ديال ناقص 113 920 كما قلنا ديفافورابل. هذا هو لو سوز ايكار الاولاني، ايكار ديفافورابل سويت لا كونتيتي بريفيزيونيل نا با ايتي ريسبكتي بواحد موان 2000. صولا لي يعني مثلا ليتود دو مارشي ما كانتش، اولا لا فورس دو فوند ما كانتش، يعني لي فوندور ولا لي كوميرسال ما داروش المجهود ديالهم، يعني ولا كانوا كيتغيبوا ما كانوش كيجيو في الوقت. يعني يقدر يعطينا بزاف ديال الاسباب، لذلك كان الاناليز. فوالا دابا غنمشي دوزيام سو زيكار اللي هو ليكار سور كومبوزيسيون دو برودوي. سو زيكار دو برودوي، ليكار سور كومبوزيسيون دو برودوي. دابا كنشوف اسكو لا كومبوزيسيون ا ايتي ريسبكتي. يعني في لي بريفيزيون قلت مثلا غنبيع مثلا عندي 100% دي برودوي اللي هما 3 برودوي. كنقول مثلا غنبيع 20% دو A باغ اكزومبل 40 دو B و 40 دو C. كنشوف واش جي ريسبكتي هادشي تاني ولا ما ريسبكتيتوش، واش احترمت هاد لا كومبوزيسيون ولا ما احترمتهاش. فوالا هادشي اللي غنديرو. اشنو كيخصنا نديرو لا كومبوزيسيون. شنو هي بعدا لا كومبوزيسيون اللي كنخصني نحترم؟ يعني شنو هي لا كومبوزيسيون كنخصني نحترم؟ كيفاش غادي ندير نصاوبها؟ ساهله. كنشد باش نعطيكم، نحاول نديرو لي زيكزامبل هنا باش نديهم معنا ديجا كالكولي.
يعني la composition qui doit être respectée هي كنشد la quantité prévisionnelle de A اللي هي 8000 sur la totalité. حيت انا باغي نبيع 8000 من لا توتاليتي اللي هي 28000 هي غتعطيني 1% فوا 100% غتعطيني 1% يعني فوا 100 غتعطيني هي 28.57%. بي نفس الطريقة 11000 فوا 100% داك 39.28%. الاخراني يعطينا 32.14. ملي نجمعهم يعطيوني 100%. دونك فوالا ديال لا كومبوزيسيون كي دو اتر ريسبكتي. للاسف ما تريسبكتاش غنشوفوا واش تريسبكتاش ولا لا مي اون جينيرال هي ماني با ايتي ريسبكتي. فوالا غنمشيو نشوفوا دابا اشنو كنديروا من بعد. كنشدوا كل كومبوزيسيون كنضربوها في لا كونتيتي توتال غيال اللي هي 26000. يعني بالنسبه ل كندير 26000 فوا 28.57 خاصها تعطيني 7400 اللي غتعطيني 7428. شحال انا جي فوندو لا فونت كانت في كانت دو 7420 ماشي 7428 9500 كانت 9500. دونك هنا راه جاي ديباسي لا كومبوزيسيون مزيانه. الا ستاني كار فافوغابل غيكون انا بعت اكثر من داكشي اللي كان خصني نبيع ماشي مشكل. خصنيش نبيع غير قل. يعني ديما حنا كنشوفوا غير لي ديفافوغابل من الفافوغابل راه مزيان. دونك اش غندير دابا ملي كندير ان كومباريزون ما بين لو فونت و لا كومبوزيسيون كي دو ايتر ريسبكتي. كندير ليكار كندير لا كونتيتي غيال moins la quantité qui doit être respectée اللي هي 7428 fois le prix de vente اللي غنشوفوه هو le prix de vente prévisionnel. le prix de vente اللي هو prévisionnel ولا la marge prévue اسمحوا لي هي 52 marge prévue. donc la quantité respectée qui doit être respectée ما عندناش ليسباس. دونك في لا مارج بريف كتعطيني ان ايكار فافوغابل دو 744. دونك فوالا ان ايكار فافوغابل. نفس القضيه بالنسبه للبي ثاني 26000 فوا هذوك لو بورسونتاج كنخرج لينا 39.28%. دونك فوالا باش يجيكم ليكزارسيس حاولوا تبعوا معايا. فوت ايغالا شحال عطاتنا تعطينا هي 10215. غادي نرجع دابا نشوف مثلا شحال كنت خاصني نبيع لي فونت باش غير 8800. دونك جي با ريسبكتي لا كومبوزيسيون باش قال من داكشي اللي كان خاصني نبيع. دونك اش غندير كندير لا كونتيتي ريال قلنا موان لا كومبوزيسيون كي دو ايتر ريسبكتي اللي هي 10215 فوا لو بري او لا فوا لو مارج بريفيزيونيل. داك اني كار ديفافوغابل ناقص 63 775 فافو ديفافوغابل. مشيت ثاني للسي نفس القضيه مشيت 26000 فوا 32.14% غتعطيني تقريبا هي 8356. نمشي نشوف لي فونت كانوا هما دو لي فونت كانوا هنايا 7700. دونك فوالا غندير طريقه 7700 موان 8356. لا مارج بريفي كانت هي 76 درهم. يعني اني كار ديفافوغابل ديال ناقص 49875 ديفافوغابل. دونك كانوا عندي حتى لا كومبوزيسيون ا بيتي ريسبكتي سول بوغ ا بوحدو اللي كانت لا كومبوزيسيون ريسبكتي بالنسبه لي زوتر نون ريسبكتي. دونك راه هادشي اللي هي مثلا سوا لا فورس دو فونت ما كانتش يعني حتى هنا عندنا علاقه تقريبا مع لي فونت ولا جي فوندي افيك اون مارج قليله وتباعوا لي غير لي برودوي اللي افيبل مارج يعني عندهم لا مارج قليله ما تبيعوش لي برودوي اللي عندهم لا مارج كبيره. دونك هذاكشي علاش مثلا الا شفنا مثلا باغ اكزومبل غير لي بريفيزيون غادي نرجعوا مثلا ليكزارسيس الاول وغنشوفوا ان اناليز مثلا دابري لي نونس. دونك فوالا عندي مثلا هاد لو برودوي اللي عنده لا مارج دو 70 اقل واحد تباع شي هو اللي تباع قليل غير غادي دابري لي دوني اللي عندي
لا رياليزاسيون عاد تابعه بي. مازال بعدا راه عنده مارج لي موين ماشي ضعيفه بارابور سكو جي رياليزي، راه ماشي شويه قريبه، ولكن جي با رياليزي، راه كاين واحد 25% ولا 30% باش نزلت، حتى هي تباعت شويه، هي اللي تباعت مزيان. وبالنسبه للفيبل مارج، يعني انا كنت كنتوقع 45 باش مارج لي فيبل، يعني 20، يعني ابوبري 50% اللي نزلت دو لو بري، دونك جي فوندي افيك فيبل مارج، هذه كانت لا فوند افيك فيبل مارج. هنا هذا قريب شويه، هذا ولي تقريبا محترم لا مارج بواحد 70 ولا 75%، ولكن لا كونتيتي فيها مشكل، لا كونتيتي ما محترماش. دونك فوالا اون جينيرال اون سالينا هاد ليكزيرسيس، ونتمنى ان شاء الله مازال كاين لي سوفي ديال لي زيكزيرسيس. دابا ان شاء الله تري بروشينمون او لا دون لي بروشين فيديو غادي بروسيديو لو شابيتر نيميرو 2 اللي هو ديدي لا برودكسيون. اي جيسبر كو ديروا معنا واحد لابوني، بارطاجيو مع اصحابكم، جيم كومونتير، وبالتوفيق ان شاء الله للجميع.